نشوف هنا السؤال ده مع بعضينا. 24-year-old man who has a sister with adult polycystic kidney disease asked his GP if he could be screened for the disease. What is the most appropriate screening test؟ طبعا معروف ال adult polycystic kidney disease دي autosomal dominant disorder، فله حق يبقى ايه قلقان. ايه التست اللي يتعمل هنا؟ الحقيقه مفيش حاجه يعني يمكن اسهل وابسط واوضح من ان احنا نعمل ايه ابدومينال التراسونوجرافي للكدني ونشوف ايه الوجود السيستس فموجوده ام لا. فهو اللي حاصل هنا هو هذه الكيس هو عاوز يطمئن عنده ولا لا، او عاوز يتشيك. فالترا ساوند للابدومين هو ايه افضل، ايه ذا موست ابروبريت سكريننج تيست له هيكون الترا ساوند للابدومين اللي بيبين على طول ايه وجود سيستس في الكلى. 29-year-old pregnant woman، هي واضح من الوصف ده اللي هي حملت مره وسقطت مره with regular menses، يعني ما عندهاش اطفال حاليا، زيرو. with regular menses every 28 days lasting 5 days، ماشيه زي الفل. is currently trying to conceive، عاوزه تحمل. she has not used contraception for 6 months، بقالها 6 اشهر ما بتاخدش contraception. her ovulation predictor kit revealed luteinizing hormone stage، يعني الستيج بتاعت ايه ليوتينايزنج ايه هرمون وصل لها، اللي هي بتبقى قبل الاوفيوليشن على طول، يعني هي مرحله خلاص، هي فاضل على الحلو ده زي ما بيقولوا، هي على شافه خلاص الاوفيوليشن وصلت لها بس ما بتكملش الاوفيوليشن. what is the most likely possibility؟ الحقيقه طالما وصلنا ليوتينايزنج هرمون ستيج في الاوفيوليشن بريدكتور كيت يبقى المفروض كان يحصل اوفيوليشن. اللي حصل المشكله هنا في ان واضح ان هو كل حاجه ماشيه سليم هرموني، بس الريليس بتاع الاوفا في اللحظه الاخيره فيه مشكله اللي هي بيسموها ايه فوليكولار سيست، اللي هي بتكون الاوفا واصله لمرحله ولما الفوليكل of the ovary does not rupture or release الأوفا instead it grows until it becomes a cyst. فدي هي الصفة اللي شايفينها هنا، واحدة واصلة لمرحلة الليتينايزنج هرمون اللي هو بيبقى السيرج ده بيحصل في يعني about 1.5 days before الاوفيوليشن، يعني هي واصلة كله سليم لحد 1 day before الاوفيوليشن وما بتحصلش الاوفيوليشن. معناها غالبا ايه طالما وصلنا لتينايزنج هرمون ستيج وما فيش اوفيوليشن يبقى المشكله عندها ممكن هتكون فوليكولار ايه سيست، اللي هي سببها ان عدم قدره الجريفيان فوليكل انها تريليس الاوفا في اخر لحظه. فالحاله دي كل حاجه فيها هرمونالي سليمه، ما عندهاش مشاكل معينه واضح، فغالبا يعني ما هياش ايه الاحتمالات الاخرى سيستيك تيراتوما، مره اكتوبيك بريجنانسي، هيموراجيك كوربس لوتيوم سيست، سيرس سيستادينوما. از تو فار من السيمبل كيس دهيت اللي سليمه في كل حاجه بتوصل لتينايزنج هرمون ليفل، يعني خلاص بري اوفيوليشن. مشكلتها بس في التكه دي ريليسنج اوف ذا اوفا بقى، اللي هي فدي اللي بتكبر بقى وتروح عامله لي الفوليكولار سيست. Increased circulating prolactin concentration is associated with all of the following except، حاطط هنا مجموعة حاجات كل دول معاهم ايه زيادة في البرولاكتين ما عدا واحدة بس اللي هي مين؟ الانوركسيا نيرفوزا. طب حتى لو احنا مش عارفينها الوضع ايه؟ الاستريس بيعلي البرولاكتين، نعم معروف من احد اسباب الهايبربرولاكتينيميا. هايبوثايروديزم يس، التي اس اتش بيعلى وده بيستيميوليت البرولاكتين ريليز. الاكروميجالي التيومر بتبقى ماكرو ادينوما تضغط على البيتيوتري ستوك تقلل برولاكتين انهبيتوري فاكتور وصوله فيقوم يزيد الايه البرولاكتين. والبريجنانسي بداهه بيعلى ايه البرولاكتين فيها. فانا عندي زياده السيركوليتنج برولاكتين ممكن في كل دول ما عدا واحده بس اللي هو عاوز الاجابه اللي هي الغلط، يعني الانوركسيا نيرفوزا كانت هي الاجابه الايه الغلط. وهنا يعني بنعيدهم تاني نوت الهايبربرولاكتينيميا من اسبابها الاستريس وهايبوثايروديزم عشان تي اس اتش قلنا العالي بيستيميليت البرولاكتين. والاكروميجالي اهي الماس اهي دي ممكن تروح ضغطه على البيتيوتري ستوك بتبقى ماكرو ادينوما وتقلل البرولاكتين انهبيتنج فاكتور ويزيد البرولاكتين والبريجنانسي. طيب عندي السؤال اللي بعد كده. On colonoscopy, a malignant lesion is identified 5 cm proximal lil splenic A flexure. There are no contraindications to resection.
and the decision is made to operate with curative intent. The most appropriate procedure would be هو الحقيقة هنا عاوز يقول إن هو 5 سنتيمتر proximal للإيه؟ للسبلينيك فليكتشر. في هذه المنطقة يقع التيومر. أأمن حاجة له إن ناخد إيه؟ حاجة اسمها extended right hemicolectomy. لو أنا aiming at cure لازم أشيل المنطقة دي تتشال بالليمفاتكس بكل حاجة. فهنا هوت الاختيار وقع على extended right hemicolectomy، لأن هي العملية الوحيدة اللي هي لما نشوف شكلها كده هوت هي اللي واخدة التيومر وكل المنطقة اللي حواليه with the intention to cure لازم تتشال كل ده extended right hemicolectomy. دي في الحالة اللي زي ما شفنا فيها في malignancy 5 سنتيمتر proximal للسبلينيك فليكتشر. عندي هنا سؤال بيقول 32، ده سؤال جميل والله. 32-year-old prime gravida في 39th weeks of gestation has a blood pressure reading 150 على 100. يعني الضغط عالي شويه بس within ما هوش حاجه significant قوي. obtained during the routine visit. her baseline blood pressure during the pregnancy was 120/70. لا يبقى عليت اثناء الحمل كده واضحه. the patient denies any headache, any visual changes, nausea, vomiting, abdominal pain. ما عندهاش اي اعراض اخرى of significance. لا هي pre-eclampsia بقى ولا الهيديك والفيجوال ديستربنسز ولا الفوميتنج. repeated blood pressure is 150 على 90 ملم. عالي برضه. اتاكد، لان احنا عشان نتاكد لازم نريبيت التست معروف. and urine analysis is negative for protein. which of the following is the most likely diagnosis؟ هو بيقول نيجاتيف عشان ما تبقاش بري اكلامسيا، فهي ما هياش بري اكلامسيا اوكي ولا اكلامسيا، خدوا بالكم من دي. ولا كرونيك هايبرتنشن والسوبر امبوزد بري اكلامسيا، لان ما فيش اي اعراض بري اكلامسيا، مش فاضل غير جيستيشنال هايبرتنشن، وهي فعلا كانت حاله جيستيشنال هايبرتنشن. ولو انا هاجي اعرفها هنا هو ده اي نيو اونست بلاد بريشر elevation after 20 weeks of gestation ده بيعتبر gestational hypertension. اي بدايه hypertension بعد الاسبوع ال20 بنعتبرها gestational hypertension، خاصه ان مفيش اي دليل يقول لي ان في لا بري اكلامسيا ولا اكلامسيا ولا حاجه سوبر امبوزد على بري اكلامسيا، لان لا في هيديك ولا فيجوال تشينج ولا نوزيا ولا فوميتنج ولا ابدومينال بين ولا بروتين في اليورين. هو بيكسكلود كلهم، وهي حاله تيبيكال جيستيشنال هايبرتنشن اللي نيوري اونست بلاد بريشر ما بين 130 ل 139 على 80 ل 89. اي حاجه اعلى من كده بعد الاسبوع ال20 اوف جيستيشن بنعتبرها جيستيشنال هايبرتنشن. فهو اكسكلودنج في السؤال ده البري اكلامسيا والاكلامسيا بالنقاط اللي ذكرها. ونشوف الاسئله اللي